شلونكم؟ زينين. منو بيكم بطل؟ هسه شو اريد من عنده؟ اريد البطل يجيني هنا. منو بطل؟ تعال. لا اوك، بس واحد بس واحد بس واحد. تعال هنا. شوفوا عندنا توزيع حبوب ديدان معويه. هاي الحبايه تقرطها مثل الحامض، حلو. ورا ساعتين يلا تاكل، لا تاكل اي شيء ورا ما تاخذ الحبايه. هاي شو تسوي؟ راح تنظف بطنك من الديدان. هاي البطلة راح تقرط الحبايه حتى اعطيها هديه قدامكم. Okay؟ Okay. يلا هسه نشوف هاي البطلة. شنو اسمك انت؟ ها؟ ميلاد عدنان. يصير انا اقرط؟ لا ما يصير، بس ميلاد. بس ميلاد؟ بس ميلاد. شنو ميلاد واحد ما واحد؟ اي. هسه شوفوا هاي الحبايه شلون حلوة طيبة. يلا خليها بحقك وقرطيها، قرطيها. شوف هسه باوع علي. اي. شوفوها. يلا صفقوا لها. صفقوا لها. انا راح اجيكم. هسه راح افتر عليكم واحد واحد. هسه كلكم واحد واحد. يلا هسه انا راح افتر عليكم، انتم كلكم ابطال. يلا. استريحوا.